امين، منين تعلموا ال SEO باش نترانكا في ال IPTV؟ خويا شوف، ال SEO راه ماشي غير ال IPTV، SEO domaine واعر، واخا دابا ولا هو بالنسبة لي، هذا راي شخصي لا الزم به احدا، ولا كيهددوا شوية الذكاء الاصطناعي. المهم ما علينا، المسالة ديال ال SEO اخويا، انا نعطيك، راه كنت قلتها واحد المرة وغادي نعاود نقول سميت هذا خونا هذا، راه هو الاب الروحي انا بالنسبة ليا ديال ال SEO. انا من نهار حليت عينيا في ال SEO لقيت هذا خونا. قبل ما نهضروا على مراجع اخرى، سير اخويا شوف واحد خونا سميتو Ned Pat، ها هو هاد خونا، غادي تستافدوا منه بزاف الاخوان. هاد خونا انا من الناس اللي استفدت منه صراحه. ها نيل باتيل هذا، غادي نوريكم وجهه، داير بحال سكان الفضاء، داير بحال سكان الفضاء. والو، ها ال blog ديالو ولا ال site ديالو، والو، ها هو neilpatel.com. غير اذا بطبيعة الحال بزاف ديال الناس حاولوا انهم يمشيو دابا مؤخرا في ال SEO. يعني مثلا تنهضروا هنا على ال IPTV، ال SEO مزيان كفكره، مزيان surtout ان ال SEO ما كايناش منافسه في les keywords، يعني مزيان كفكرة انك تمشي فيه، ولكن خاصك شي اخطاء ما ترتكبهمش في ال SEO، اخطاء ديال المبتدئين ما خاصكش ترتكبهم. وهنا طبيعة الحال سواء كنتي دير l'IPTV ولا شنو ما كنتي كدير. ولا الاشارة الاخوان، نعاودوا نذكركم بهذه القضيه، غادي ترجعوا الحلقات ديالي في قناة المحترف على اليوتيوب. راه كنت بديت معكم واحد الدورة ديال ال SEO وما ساليناهاش لانه ما كانش التفاعل، وكنت نقول لكم الاخوان ان اي حلقة درت خاص يكون فيها على الاقل تاخذ واحد 100,000، وما كانش. المهم درت معكم واحد جوج دروس ولا ثلاثة ديال ال SEO وحبست. ها انتم رجعتوا لل SEO، وها حنا دابا دائما غادي نعاودوا نمشيو من واحد المنطلق ديال الاخوان، راه ال domaine ديال الانترنت خاص يكونوا عندك الادوات. عقلتم ملي كنت نقول لكم الادوات؟ ها انتم تتلقاو راسكم obligé عليكم تعلموا حوايج. انت لقيتي راسك وليتي obligé عليك تعلم site web، انت دابا تعلم ال SEO، انت واحد شوية تلقى راسك خاصك تعلم sais pas quoi، تعلم شوية في ال site web، ولقيتي راسك ناقص، وليتي تعرف شنو هو IP، شنو هو DNS. المهم داكشي علاش كنقولوا ان عالم العام الاشتغال في الانترنت تيخصك يكونوا عندك مهارات. داكشي علاش قبل ما تفكر انك تخدم على شي حاجة وتربح منها، سير كون راسك بزاف د الحويجات باش ديك الساعة تقدر تبدا. المهم ما علينا، قضية ديال ال SEO، القضية ديال ال SEO كما قلنا كاينين واحد الاخطاء تيرتكبوهم الاخوان. اولا لاحظت واحد المسالة ديال ال backlinks، وهذه هي اللي غادي نهضر عليها في هذا ال live هذا. ال backlinks الاخوان، ما يمكنش اخويا كدير مدونه، كدير blog اولا كدير site web، درتيه اليوم غد ليه كتبدا تشري ليه ال backlink، راه ما يمكنش. غديرها غادي تبيناليزي جوجل، غتبلاكليستيك. الا بلاكليستاتك جوجل خصك تبدا à zéro. les backlinks ما كنشريش اليوم، ماشي انت سمعتي ب les backlinks alors انت صوبتي لهذا تبدا تشري ليه les backlinks، تشري ليه les backlinks الغد ليه، ما كدارش هاد القضية الاخوان. ال backlink خصك تقل، les backlinks خصك تقل، تشري شوية بشوية وعلى واحد المده. ثانيا les backlinks منين كنجيبهم؟ les backlinks راه كاينين low quality. الا تتمشي لواحد الخدمة كتسجل مع واحد كيبدا يصيفط لك les backlinks وتصيفطهم لك من المنتديات ولا من شي سيتات لا علاقه، راه هذوك les backlinks بطبيعة الحال راه ماشي صحيين، غادي بيناليزي جوجل. يعني اخويا داك ال site اللي خاصو يصيفط ليا ال backlink خاصك تشوف بعدا واش هو مريبورتي ك spam، خاصك تشوف واش spam score ديالو، خاصك تشوف ال DA ديالو باش تعرف هذاك ال site بعدا واش de qualité، اللي بعدا واش هذاك ال backlink اللي بغى يجيك واش de qualité ولا ماشي de qualité. متفقين؟ ثالث حاجه، يلا ثالث حاجة مشات ليا كاع. هضرنا على ال quality، هضرنا على انه خاصك تقل، وثاني حاجة هو افضل les backlinks هما اللي تيكونوا معاك في نفس المجال. يعني par exemple انه اذا بغيت نهضر par exemple في ال backlink، الا بغيت ناخذ backlink ناخذ من واحد كيهضر معايا في نفس المجال، ماشي واحد كتهضر في الموضة والصحة الواحد تيهضر في التقنيه، راه ما كاينه علاقه، ما كاينه connexion. راه الروبو كيفهم هذا الشيء، يعني يكون معاك غادي في نفس التوجه. ايوا المهم هذا الشيء غير باش تستهلك بلا ما تهلك.